اكثر شيء احبه بيك هيك اموت عليه، اتمرغل عليه، تدري شنو هو؟ بس لحظة لحظة لحظة، هسه انت قلت اكثر شيء احبه بيك، يعني انت هواية شغلات تحبين بيه. اي بس اكثر شغله احبها بيك يعني خليني اكمل حكايتي، بس لا تفتر هواي، لا تدوخ. الامور طيبة شباب، اليوم ما يخالف، اليوم البنية مو بعقلها، خلينا نستثمر الكلام. ايه لا اسمع، تدري شنو اكثر شيء احبه بيك؟ ايه، انه انت يعني ما شاء الله عليك وبدون حسد وعين الباردة عليك ان شاء الله، قولوا ما شاء الله شباب بنات، انه هيك اتمرغل على هذا الشيء، اموت هيك افقد عليه. تدري شنو هذا الشيء؟ انه انت يعني 0 0 0 رومانسية. انا احب الشخص اللي يجلدني، يعطيني على راسي. 0 0 رومانسية، هذا اكثر شيء احبه بيك. ايش بيك؟ الو. هسه انت طب ضربتيني على راسي. ليش؟ دا اقول لك اكثر شغله احبها بيك انت ما تعرف تتغزل.